ايوه. Unnoticed ahead. Mage ahead and then be wary of stealth. Ah. نظامك كذي. الحيوان. E.g., forgive me. These royal grounds were placed in our trust, but we stood no chance. Cliff. شنو قلت شيء عثمان؟ لا ما قلت شيء. لا صدق والله؟ قلت انك قلت شيء حقي. لا ما قلت شيء. خذ. ابي سيف جاتس، متى يطيح لي سيف جاتس؟ الله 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 من الحيوان هذا قاعد يحذف كور. خاف البطة هذاك. اكيد في مكان نكون على جنب شيء. رحت. لا والله كذا طفت. واو ولا هذا السحر قاعد يكسر كل شيء. مسكين شي ميت. والله تصدق عثمان وناسه تلعب من غير سمن. كل ما اروح مكان ما انادي احد، احس صدق قاعد العب Dark Souls. المفروض سمن. ليش؟ اللعبة تصير وايد easy، قاعد تلوع كبدي. احس انه ما ادري شلون. تنادي سامون ما سامون، حتى انا مو حاطهم وياي. شوف، ما صدق شيء احس يعني مو 24 ساعة، يعني اوقات معينة. وايد مسهلة اللعبة، يعني كنا قالوا بدل ما نحط لكم اياها easy نحط لكم spirits. لا لا لا، حيوان. والله مطشر له وايد اوادم هني هذا. اطلع يا الكلب. الله الله، عثمان هذا قاعد يقرا. يا عجيب والله، قاعد يقرا كتاب. اذا قاعد يقرا كتاب معناته يفهم. والله شيء قوي والله. إيه. اتمنى اني اروح هناك يقول لي talk، ما يقول لي fight. اتمنى. اوف، اقدر اروح الصوب الثاني، ليش؟ افا. هذا وين يودي؟ ناخذ ال magic bat hole، نشوف وين تودينا. هذا شلون اعبر زين؟ ايوه خسي، اول مرة اطق طوفه تتبطل. اوف، ما ينيشن عليه الظهر، هذا friendly. Hello. I come in peace. اي والله تمنيت وصارت. Well, look at you. We don't receive many visitors. I presume you are tarnished. What brings you here? Oh, pardon me. It's hardly my place to ask, is it? I am E.G., a blacksmith who once served the Carian royals. An old codger who refuses to retire his rusty hammer. So here I am, still quietly plying my trade on this spot. Perhaps you'd like a display? These bones are old, but still able. خسي blacksmith. Oh, watch out there. When I'm absorbed in my smithing, I lose sight of all else. If you come too close, I'm apt to cause you harm. I am, after all, terribly large compared to you, Tarnished. You don't know how hard it is not to break anything while I work. خسي. Brave Tarnished. A word of warning, if you please. This territory once belonged to the Carian royal family. Their manor lies not far beyond this point. When the Raya Lucaria Academy turned on the Carians, the Knights of the Cuckoo descended on this tract. After leveling it, they carried on to the manor. The Carians were taken off guard, but their strength had not waned, and they repelled the Knights' onslaught by conjuring an enchanted snare that remains potent to this day. That is why I say, Tarnished, don't go near the manor unless you wish to lie with the corpses of the heedless Knights of the Cuckoo. I've explained the peril of the enchanted snare that remains at the Royal Carian Manor. Whatever you do, brave Tarnished, stay away from that death trap. I've explained the peril of the enchant. Whatever you خس. هذا شنو يبي بعد؟ Smithing stone 3. Smithing stone 3. بعد واحد. Something else for you? لحظة خليني اشوف اقدر اسوي ابيع؟ لا ما اقدر ابيع. شوف الاسلحة. خسي هذا مال. وين هذا؟ انت وين حصلت هذا؟ أول مرة تشوفه؟ اي والله أول مرة تشوفه. ولك هذا سميث ويبيع يبيع شو اسمه عثمان؟ Smithing 1 2 3 4. صدق؟ ايه انت تبي 3 هذا يبيع 4. انا كنت ابي 1 2 3 ويبيع 4. وين؟ هذا هني. دني يا هذا. هني. متأخر وايد عنك، انت تقول هني وبعد ربع ساعة يمكن يلا. ادري عشان شي قاعد اطبخ. بس هذه طوفة اللي قدامي لازم تطقها علشان تتبطل. هي طابوق مسكرة، بس تطقها كأنها hidden path تتبطل عشان تقدر تيها الصوب عنده. ايه على اليسار. خسي. شوف الخريطة عندي ميدان. من قاعد يطقني؟ والله قال لي لا تقرب. هذه السمك قاعدة تطق. اشوف الخريطة عندك. Okay عثمان؟ ايه شوف وين بالضبط؟ فوق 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 بعد فوق هني؟ لا لا يسار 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 يسار. لا فوق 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 فوق. ايش تنزل تحت انت؟ اوقف على الحديقة، اوقف على الحديقة، زاويتها فوق. هذه هني؟ ايوه لف يسار، خليك بس يسار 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 فوق فوق. هني اطلع برا؟ لا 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 عثمان انا اقول لك يسار، مو تروح لك 15 كيلو يسار. اوقف زاوية الخريطة. هني؟ اي لما اقول لك شوف لحظة خليك ها على الزاوية على اخر الشارع واقف. Okay. فوق فوق، اخر شغله فوق بالزاويه. اي، لا، فوق تحت، يعني تحت، اخر شيء. لا لا، عثمان عثمان، شفت الحديقه اللي بوجهك هذه؟ اي. انت قاعد شوف بثي، شوف بثي. قاعد اشوفه. شفت واقف انا على الاشياء، شفتها؟ Okay، يعني صار بعد هني. اي، بس انت حطيتها الحين هني. هذا برا الخريطة عندي انا، صح؟ اي، انت ما عندك الخريطه. تلف يسار شويه، شوف شوف، اوقف عندي عشان اقول لك لف. اوقف عندك ليه؟ عند هذه كا. ايوه. هذا خليك بالزاويه بالضبط. واحد، اثنين، ثلاثة. لما اقول شوف، واحد، اثنين، ثلاثة، لف يسار وياي باقوى شيء. واحد، اثنين، ثلاثة، هد. بس هني طق طق. والله ال point. برا الخريطة. مو برا الخريطة، انت مو مطلع الخريطة. هاي مطلعها. شلون صعدت لهناك؟ ويه. والله ما ادري، انا صعدت. المهم هذا هناك قدامي قصر وما اقدر اجدم. خلنا نروح له وارجع مرة ثانية اكمل عند هذا اللي انا واقف فيه. الله الله. الفيران top tier هني. هذول طلعوا لك العمالقة من غير روس؟ ايه، بس ما شو اسمه، سحبت عليهم. ها؟ ايه، سحبت عليهم. والله حطيت شي طاقتي. والله. شو الفارس هذا؟ بشرني. ايه. والله طب من وين ردوني؟ غريبة. انت فوق جهة القلعة هذه ها؟ اشوف. اتوقع. حطيت النيشان صح ولا قلته؟ إيه. إيه كاي كاي شوف خريطتي. كاهو القلعة قدامي. اللي انت قاعد حلو حلو. لا هذا انا قاعد اشوف نفسي. لحظة ما استوعبت. قاعد اطالع نفسي في الشاشة. قاعد اشوف ال stream ولا ثاغي. اللعبة مو صج، والله اللعبة مو صج. انت نزلت هني ماكو ردة. ايه ماكو ردة هني غير. هاي لا شو اللي طلع بوجهك انت؟ على شيء فينا هذا قاعد يسحب جهته. نبي جريس. ايش دعوه ايش دعوه؟ okay جريس. اوف. الحيوان. اوف عثمان، لازم مو زين اشوف ايش صار فيني. اخ، خرب شكله. رايح اخذ ذيك ورحت فيها. اي والله، شوف حاط الكلب الفخ الزفت الزفت. خلاص شقني هذا حمنا. شوف كل الايتمات فيها ايادي الزفت الكلب. شوف ايدي هني وايدي هني. كلب كلب. الصراخة هذه الكلاب. ولك ولا يعطون شيء. 27. اقلي اقلي. في واحد هني الزفت. اوف الله اكبر، يبعبص بعد. الكلب الكلب الكلب. الكلب كان خرا. اوه هذا انا كني رايح ال boss الثالث يعتبر، مو الثاني. والله ما ادري والله شنو الزفت اللي طلع لي انا. ارحمني خلاص. الله، هذا ايش دخلني عنده انا؟ هو عن خير خيري. اخ، راحت كل قروشنا والله. كم؟ 12,000. انسى اروح له. اسمع صوت الارض. شلون اروح فوق؟ الحيوان. الحيوان. عليكم السلام، هلا والله باللورد. هلا هلا هلا. Be aware of behind. إيه مو هذا هو. أوف. شنو هذا؟ وين رحت؟ والله ما رحت المكان اللي قلت لك عنه. بطوي هذا. Double check. I'm here in peace. Don't attack me. Don't attack me. والله هذا قط طاري قط. Okay. قاعد امشي شوي شوي انا والله. أنا أمشي على الراحة ما أستعجل. كم يبي لي بعد؟ وايد. يطلعوا لي ايادي بعد. والله يا حبيبي فوتها، ارجع. Okay. Okay في boss. طلع لك boss عثمان؟ شنو هال boss؟ طاقته ما تنقص. ها حبيبي لا عادي، ايش دعوه؟ على قولتك علشان مصلحتي، بس ما ادري اي صوب عاد، ما ادري. انا ذاك عليه 8، شنو هذا؟ عثمان؟ بعطني هذا شنو؟ شوف يمكن في عليه شو اسمه؟ الله يخليك تكتشف. خله اجرب شويه، حار بارد حار بارد. Okay طيحه ادوس ببطنه لازم كل شوي. بس شقني ال boss هذا شيك. بشرب. Yo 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 ديزرت، welcome welcome ديزرت. شي مطة yo. اشو مو بعيد وايد. حبيبي والله تسلم، حياك حياك. Thank you يا صديقي، thank you. Okay دلينا درب. دليت؟ اها. I'm good, I'm good. ديزرت الحمد لله كل شيء تمام. Enjoying the game. وما توقعت اني بقعد هاليوم هالكثر العب 15 ساعة ونص ما شاء الله. عثمان؟ هو 15 ساعة صار لك؟ ما شاء الله 15 ساعة صار لك. وش 15 ساعة؟ يبين عندي بالبث، شوف 15 و20 ساعة 20 دقيقة. حد I will go to sleep in a bit إن شاء الله. لأن أول ما قعدت من النوم على طول لعبت. وناسة اليوم ما شاء الله. ليش في impostor ين حاطين علي؟ لا ال boss هذا انت لازم تجي تنقذني. دعوة؟ وايد مليق. يلا خلينا بعدين نحاول فيه. Sword of Night and Flame. يخسي صدق يعتبر اقوى صندوق هذا؟ اوف، اقول لك هذا صدق يعتبر اقوى صندوق. خسي يبي اوف، يبي له intellect 24 و faith 24. ولا ليش؟ هذا وين؟ سلاح سيف يحتاج 24 faith و24 intellect. من وين؟ Storied Sword and Treasure of Catarina Caria Manor, one of the legendary ornaments. Astrologers who precede the sorceries established themselves in mountain tops that nearly touch the sky. Consider this fire giants their neighbors. Kill none of the stars, hold the sword and level and prepare your cast sorcery. Follow up with a normal attack to cast a night commit sorcery or a strong attack to sweep forward. صغير، عبالي كبير والله. وين هذا؟ ده داخل academy الحين؟ ها؟ ما لا، مو داخل ال academy academy. الحين؟ لا لا لا، مو هذه academy. اي عادي توصل مع اللعب. اي boss تعلق طلع له ذا. والله شكله قوي الصراحة. ليش انا عثمان اعتبر بالهذا؟ انا مو بالهذا. لا لا، انت برا قاعد تمشي. ها؟ لا، داخل، انا داخل قصر. داخل قصر، يعني انت يمكن بال academy. هذه ال academy اللي انا فيها؟ بطلت باب ازرق؟ ما ادري والله. لا، مو الباب الازرق هذاك اللي شفناه. لا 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 لا، ال academy مو هني. شيء ثاني يعني انت. لا، طلعت الخريطة نفسك. بس كيف؟ هني صح قلت لي؟ المفروض انا يمه بس ماني شايفه. شفته قاعد. قوايا ذا. لقيته؟ اي شفته. طق الطوفة عشان تتبطل، يبطل لك الطريق. إذا جبت الجريس بتك حالة الآر. رونار كذا جزء. هذه ال Arc Rune تعتبر نفس ال Ember مالت الجزء الثالث صح؟ ولا في فرق؟ والله في فرق عيدان، نزيد ال stats مال لاعبك. صدق؟ وتكبر طاقتك، صدق؟ صدق؟ اي. Grants a blessing of an unequipped great rune. انا ما عندي great rune، ما طلعتها عثمان. شلون اطلع ال great rune؟ هني ال great rune تشوفها؟ انت ذبحت قادرك صح؟ ايه. كا هني. ايه okay. اذا هذا Divine Tower. حق كل boss يختلف. البداية أفضل شيء حق دودريك. أنا تصدق ما استخدمتها ولا مرة. شايفك ما جبتها لسه، فوتها في القصر. بس حاطين انواع حق كل boss يختلف، تلاقيه في جولدريك. بالقصر؟ الظاهر يبي لي افتر بعد بالقصر، ما لقيته. شلون شكل الشيء هذا؟ شلون شكله؟ شكله rune ولا شكله شنو؟ بس تجيبها تركبها بال bonfire. اوف والله يبطل كبد. والله اذا من هذا الشيء قاعد يطق علي. ايه شفت؟ ما ادري هذا سحر ما في حد، سحر المكان بس. لا مستحيل. صدقني سحر المكان. يعني عشان لا تقرب صوب القصر بس. في واحد هني صدقني. وين واحد؟ 5 كيلو المسافة. صدق؟ انا افتريت طول المكان ما في شيء هذا. صدق؟ وراك في كم غرض جيبهم بعدين خذ راحتك. نفس الطريقة انزل بس من الجهة الثانية. Okay انزين انا الحين اعتبر صوب ال boss الثاني ولا ال boss الثالث؟ يمكن انا رايح مكان شوية مبكر. انا بس ذبحت قادرك ما ذبحت احد ثاني. انا اللي فهمته عيدان بعد قادرك لازم هذا ال academy؟ ايه يعني تعتبر المكان الثاني الرئيسي بالقصة، عرفت؟ أوه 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 أوه. اوف ابالي رحت وطي. ما في مكانه. لا. حيوان. ايه لا، العملاق ما راح اقرب له، مصدق؟ قوي ولا مو قوي؟ ما راح اقرب له، ولكن مبين يذبحني بطقه واحدة. ماني مجازف الصراحة. ما تشوفني قاعد اصعد وقاعد طالع يمين يسار؟ انه boss، انه boss. لا حاول تذبحه عشان مصلحة. اهم شيء عشان مصلحتك. ها قص علي عشان تضحك علي. Help me. Let there be storm. بس غريبة ما في grace. شنو هذا؟ مو boss؟ حبيبي بص هني شلون ما في grace؟ ال boss هناك ولا هذاك مسكر؟ Water side. Ensure champion ahead. ما في grace. يعني دخلت عند boss. انا الحين انا اتوقع اني عند boss، بس المشكلة ما في Grace. ولا ما في Grace بهالمكان؟ لا مو معقولة. لا راح اجيب العيد. ما عندي، لا عندي HP. اوه عثمان، شو انت وين وصلت؟ وين؟ اي منطقة؟ طيب yes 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 yes. هذا random ولا يطيح على طول منه؟ Troll Knight Sword خاسي. اوبا قلت لك عشان مصلحتك. اي والله عشان مصلحتك. ولك أوب أوب أوب. خاسي. والله يخسي، بطل بطل السلاح بطل. يبيله 18 intellect. Troll. بس غريبة ما في هذا. لازم في شو اسمه قريب اسمه هذا Grace. ابي Grace انا. في Grace وين؟ قوي ال boss، قوي وايد. مستحيل اجيله بعدين ولا؟ نوعا ما، نوعا ما، اهم شيء نوعا ما. عثمان تنصحني ادش على ال boss؟ انا كم عندي؟ 9000. 9000. لا خل الفل. زيد level واحد وروح حق ال boss. خل الفل. استدعي الكلاب؟ انا قاعد العب اللعبه من غير summons. استدعي الكلاب؟ والله صدق استخدمهم بعد، ايش حاطينهم؟ لا يصير easy والله، اللعبه يصير easy. لا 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 لا، ما في مساعده. انا قاعد العب اللعبه من غير هالسوالف، لان عثمان فكر فيها، الناس كلها خلصت اللعبه بيومين ثلاثه، ما ادري اسبوع، ايش دعوه؟ اكيد كلها استدعاءات واللي يدش مع ربعه، تصير السالفه صار لها اسبوعين. لا صار لها اسبوعين اللعبه. ايش دعوه؟ والله ايش دعوه؟ احسب انا صار لي كم يوم قاعد العبها، يومين؟ اي تقريبا. اي والله تصدق وايد. صح كلامك والله. 15. ما يجيبون 15. لا لا. 400 مو حسافة. حيوان. ليش ما اقدر ادش؟ والله اللي خلصوا ما كملوا اللعبة. ايه في الامي انا لسه ما خلصت. اللي عند الكرسي. والله هال boss هذا شقته شق. اقدر عثمان، تصدق يا اخي الجويستيكات البلاي ستيشن 5 يبطون الچبد؟ ليش؟ بسرعه يختربون. قاعد اضغط الدائره قامت تتعلق. توني شاريها جديده. اوه ما عندي lightning انا للاسف. وايد ولا وايد. قاعد تشوف عثمان ال boss؟ عندك؟ ايه؟ قاعد اشوفه ايه. انا حسابه ما عندي lightning. الدائرة اختربت عثمان. اوف والله الدائرة اختربت. توني شاريها جديدة صار لها ما صار لها وايد. شوي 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 ال joystick. قاعد اضغط على دائرة بس تعرف اللي تضغطها تحس انها قاعد تلزق داخل. ايه شنو هذا؟ اقدر اذبحها، اقدر اذبحها. No summons، اقدر اذبحها. بطي شمسي. خل اخذ potion. غلطة غبية. مركز على الأكل. Slash. هذه ما ركزت عليها، سلاشين. هذه اللي ما ركزت عليها، بالي واحدة. صدمني بال slash الثانية. شو يصير اذا سويت rebirth الحين؟ شنو عثمان؟ ايه لحظة لحظة لحظة، rebirth يمكن نفس الجزء الثالث اللي يمكن يعيد ال stats مالوتي من الصفر صح؟ ايه اذا تبي تعدل لا مو من الصفر، يعيد لك اياهم وانت ترد تحطهم مرة ثانية بكيفك. Okay. يعني مثلا انت حطيت كم شغلة بالغلط بتعدل مثلا. فهمت كيف. الحين بركز عدل، الحين بركز عدل. الدرع اذا طورته ما يتطور الحماية، يطور بس لما تطق فيه. الدرع ما يتلفل كحمايه. يعني اذا زدته لفلته يتلفل البوف، ما يتلفل الجش. فماكو فايده اذا لفلته. بركز على هذا. وين هال boss اللي يصير حق الشيك؟ هذا عثمان عنده وايد سوالف، وانا الظاهر شويه level ي للحين مو وايد، بس انه يبيلك بعد انت ك level. ادري الحين لو الحين اطلع ذيابه ولا اطلع ما ادري شنو، فايز انا على طول. بس ما ليش؟ خلى التحدي، انزل لي. طلع طلع. لا. طلع. ما لا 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 والله. صدقني ان ال boss صدقني يموت بسرعة. صدقني ان ال boss يطق hit واحد يموت. فجرب انت. آخ. شلون اسوي ال lightning؟ ما اقدر اسوي lightning. ما اقدر اشتري lightning. هذا ال boss يعتبر تسخين. والله شوف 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 عشان تعرف، شوف level ي 51، يعني زين مني بعد من غير summons وهالسوالف. بس ها قاعد اقرب قاعد اقرب. لو جبت كتب افضل. ما عندي كتانة، ما عندي، انا مو ساموراي. لا تصير طماع، قاعد تبلع damage وايد. ايه بس شنو المفروض اسوي؟ Damage صدق. لحظة لحظة، في شيء عندي. ايه لا تطمع. فهمت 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 فهمت. Okay okay. والله الدائرة قاعد تعلق وياي. الدائرة. والله اضغطها مرة بالغصب تطلع. شنو هذا؟ صدق هال boss هذا شفته بس ما رحت له. شنو عثمان وينك؟ صار عندي lag. ما قاعد اقول ايش فيه تسكر هذا. سكرت اللعبة بكبرها. طيب اشوى مسوي فيديو نفس المكان. ايه اشوى. حرام والله اللعب صح، والله اللعب صح. حرام مركز عاد. توني برجع. شيء معي مات. والله قلنا شوي كانت تموت. لا وايد صعب. معك واحد فوق. ولا السحرية هاي اللي تدمجك اكثر شيء، حاول تتجنبهم. تكفون ايش رايكم؟ تكفون ايش رايكم؟ والله زين مني اصلا، والله زين مني. انا متى بط كبدي لما يمسك السيف كذي هذا ويطلع الاربع اليازر هذه تدمج ورا بعض، يوهقني. لا ما حد ينادينا. هذه اللي ما احبها. اللي ما لها داعي. ما لها داعي، ما لها داعي، هذه ما لها داعي. دائما على هالاخر شيء هذه. شنو بدون shield قصدك؟ بدون ما ارفع ال shield ولا بدون shield؟ بدون shield يعني two hand قصدك؟ تقدر، ما عليك ان شاء الله. لحظة، two hand كنا ثقيل. Two hand ولا هذه جديدة الحركة؟ شنو هذا؟ والله وخر، والله وخر. Oh my God! Oh my God! اوف! كفك الطيب يا صديقي، خيسي ذبحت على اخر ثانية. اوف! شوف المتعة، شوف الاصرار على قولتهم. وناسة. Easy easy. اخ تعبني الحيوان، الحيوان تعبني. اوف حيل اوف. Wow الصراحة wow. اخ تعبت، تعبني الزفت. كم عطاني souls؟ ولا شيء. اوف بعد يبيلي. 15,600. الحين اعتبر خلصت هالمكان؟ خذهم من الارض طاحوا منك صح تصدق؟ ولا شيء اتوقع ما فيهم شيء، فاضيين. وينهم؟ خذيتها تو، خذيتها، خذيتهم. خذيتهم.